ممكن تحب حد أكتر من نفسك؟ يبقى عندك استعداد تضحي بأحلامك مقابل نجاحه؟ هل في تضحية أكبر من كده أصلا؟ هنا أرطهولك ومعاكو آية فرج، وزي ما احنا متعودين هنتكلم عن قصة لوحة شدت انتباهي وعن نبذة من حياة الفنان اللي رسمها. لو لسه أول مرة بتسمعوني اعملوا سبسكرايب واضغطوا على الجرس الصغير ده عشان توصلكوا الفيديوهات الجديدة. هنتكلم النهاردة عن لوحة اليدان المصليتان Praying Hands للفنان ألبرت أو ألبرخت دورير. واحنا بنتكلم شوية عن ألبرت هنوصل للقصة اللي ورا اللوحة. ألبرت دورير اتولد يوم 21 مايو سنة 1471 في نورنبرغ في ألمانيا. كان ترتيبه الثالث في عيلة مكونة من 18 طفل. برغم الظروف المادية الصعبة للعيلة، ألبرت وأخوه كانوا بيحلموا إن هم يدرسوا الفن. الاتنين كانوا موهوبين جدا في الرسم. ألبرت راسم سيلف بورتريه وهو عنده 13 سنة بس. كانوا بيحلموا يدرسوا الفن في أكاديمية الفنون في نورنبرغ، والحلم كان شبه مستحيل عشان باباهم ما يقدرش يتكفل بالمبلغ بتاع دراسة واحد بس حتى فيهم. فكروا كتير لأيام وليالي لغاية لما وصلوا الحل إنهم يعملوا قرعة، اللي يخسر يشتغل في المناجم ويتكفل بمصاريف وتكاليف دراسة التاني طول مدة الدراسة، وبعدها يبدلوا، واللي خلص دراسة يشتغل والتاني يدرس. كسب ألبرت في القرعة ودخل الأكاديمية وباع لوحاته وتعلم أساليب كتير في الفن. في نفس الوقت أخوه كان بيشتغل في المنجم. وبعد 4 سنين لما خلص ألبرت دراسته ورجع لقريته، يقال إن أثناء الاحتفال بعودته عيلته كانت عاملاله وليمة، وقف ألبرت وشكر أخوه. قاله إن لولا تعبه ما كانش حصل كل ده، وإن الوقت جه إنهم يبدلوا وأخوه يروح يدرس، وإن ألبرت مش هيحتاج يشتغل في المنجم عشان بيدخله دخل كبير جدا من اللوحات. أخوه قاله إنه معادش يقدر يتعلم الرسم دلوقتي، وإن عظام إيديه الصغيرة اتكسرت من كتر الشغل في المناجم، فمعادش يقدر يمسك الريشة بثبات ودقة. كان بيحكي وهو فخور بنجاح أخوه وحاسس إن نجاح أخوه من نجاحه. وفي يوم وألبرت معدي من جنب أوضة أخوه، لقى أخوه راكع بيصلي وبيدعي لألبرت ورافع إيديه المتشققة وهي مضمومة. والمشهد ده أثر فيه وحس بالرهبة، ورسم اللوحة وسماها اليدان، وبعدها بفترة أعاد تسميتها باليدان المصليتان. رسمها سنة 1508 على ورقة زرقاء من صنعه، وأبعاد اللوحة 29 سنتي في 19 سنتي، وهي حبر على ورق. ألبرت راسم الإيدين مضمومة في وضعية الدعاء والتضرع، وراسم العروق البارزة في الإيدين بحرفية هي والانكماشات وعقل الأصابع، حتى الكم بتاع هدومه رسمه بدقة، واهتم بالظل في كل جزء من أجزاء اللوحة. ألبرت دورير كان فنان ونقاش وكاتب. لوحاته تتنوع ما بين سكتشات بالفحم والرصاص واللوحات بالألوان المائية والزيت والنقش في الخشب والنحاس اللي هنتكلم عليه باستفاضة عشان أبهرني. بدأ باللوحات اللي اتعملت بالنقش في الخشب. كان بيحفر في قطعة من الخشب بالأدوات دي كأنها اللوحة، كأنه بيعمل ختم، وبالختم ده وباستخدام الحبر كان ممكن يعمل نسخ كتير من اللوحة أو الخشبة الواحدة. يحط الورقة على الخشبة المحفورة اللي عليها الحبر، وباستخدام معلقة أو أي حاجة تكبس يضغط عشان الحبر يطبع على اللوحة. نفس فكرة الختم، البارز هنا هو اللي هيبان على اللوحة. عمل بالطريقة دي لوحات في شدة الدقة زي دول. شايفين التفاصيل في الأجنحة والسحب والوشوش واللحصنة؟ تاني تكنيك اللي استعمله هو النقش أو الحفر في النحاس باستخدام أدوات خاصة
شبيهة باللي كان بيستخدمها في الحفر في الخشب، بس حادة أكتر عشان ده معدن. التكنيك ده عكس الخشب اللي محفور أو التجويف هو اللي هيتملي حبر، والبارز هيتمسح الحبر من عليه، وبعدين يتحط على القطعة المعدنية دي أو النحاس ورقة وتعدي تحت كباسة وتطبع. كان بيحفر خطوط دقيقة جدا، وبيعرف يحافظ على الظل والضوء، حاجة في منتهى العبقرية. شايفين الثنايات اللي في فستان البنت أو الملاك ونقشة اسم اللوحة وكم التفاصيل الدقيقة؟ هوريكوا تفاصيل أكتر. انتوا متخيلين ان الكلام ده من 500 سنة؟ كأنه كان عنده آلة طباعة أو برينتر. ألبرت كان ليه إمضة شهيرة بأول حرف من جزئين اسمه ال A وال D. هنلاقيها في مستوى عينه في لوحته لنفسه وهو عنده 28 سنة، اللي اهتم فيها في انه يبين اهم حاجتين فيه، عينيه وايديه. مات ألبرت دورير في مسقط رأسه عند سن 56 سنة، ونقش على قبره Whatever was mortal in Albert Dürer lies beneath this mound. إن الجزء الميت في ألبرت هو بس اللي اتدفن، ولكن أعماله وعبقريته هي اللي هتخلد وجوده. أتمنى يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وشير وتسيبولي فيدباك في الكومنتات. أشوفكم الفيديو الجاي.